أحداث ولحظات للتاريخ سطرتها قطر بتنظيمها لمونديال 2022، فقد خطفت لقطات عدة أنظار العالم وأحدثت جدلاً بين مشجعي الساحرة المستديرة. فبعد أن استخدمت الدوحة كل إمكاناتها لإبهار العالم بحفل افتتاح غير مسبوق، تتالت المشاهد التي باتت حديث الساعة. ففي عز المواجهة الكروية بين إسبانيا وألمانيا، خطفت صورة لفتاة صغيرة في المدرجات ترسم على وجهها العلم اللبناني قلوب المتابعين عبر الشاشات العملاقة في أرض الملعب. ومن الصور التي ضجت بها مواقع التواصل أيضاً لقطة رصدتها عدسات الكاميرات توثق لحظات عناق نجم المنتخب المغربي أشرف حكيمي مع والدته في مدرجات الملعب، فيما أثار لاعبو منتخب إيران جدلاً واسعاً في مباراتهم الأولى بعد أن امتنعوا عن أداء النشيد الوطني في خطوة يعتقد أنها تعبر عن تضامن مع المتظاهرين المناهضين للنظام. أما الموقف الأبرز فسجلته الجماهير العربية في وجه إعلام العدو الإسرائيلي، حيث رفض مواطنون من لبنان والسعودية وقطر الحديث مع مراسلي القنوات العبرية. وفي تصرف حضاري اعتادته الجماهير اليابانية في المحافل الدولية، انتشرت تسجيلات مصورة أثارت إعجاب المتابعين بعد أن أظهرت حرص المشجعين اليابانيين على تنظيف المدرجات التي استخدموها لمتابعة مباريات منتخبهم. فأي مفاجآت سيحمل مونديال قطر بعد إلى العالم؟